السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة يوميات إيمي. النهاردة هنقدم مع بعض أفضل معطر للجسم. قبل ما نبدأ في الفيديو، اللي بيشوفني لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان يوصله كل جديد. نبدأ مع بعض بقى الفيديو. أول حاجة عشان أعمل معطر لجسمي لازم نتفق كده مع بعض إن إحنا في الصيف أو في الشتاء محتاجين نعطر جسمنا علشان خاطر يفضل طول الوقت ريحتنا حلوة. طب لو انت بتروحي الجامعة بتبقي برضو محتاجة تعطري جسمك، وطبعا علشان خاطر تكون انت طالبة بيكون لو اشتريتي اي برفيوم او اشتريتي اي معطر بيكون ثمنه غالي جدا عليكي. او انت كمان لو انت ست متزوجة بتبقي محتاجة ريحتك طول الوقت تبقى حلوة جدا. هنعمل مع بعض معطر للجسم وكل اللي هنحتاجه حاجات موجودة عندنا في البيت. يلا بينا نقول ايه هي الادوات بتاعتنا. نعرض مع بعض الادوات بتاعتنا وهي كلها حاجات بسيطة جدا جدا ومش مكلفة. اول حاجة ده زيت جونسون، وانا جايبة اللي هو لونه البينك دوت. البينك والموف اكتر حاجتين بيبقى ريحتهم حلوة جدا. خلاص، هنحتاج مسك. المسك ده بيتباع في الحسين عندنا في القاهرة. المكعب دوت بيبقى عامل 5 جنيه. هنحتاج كمان ده فازلين طبي. ده بيبقى فازلين طبي خالص كده مش مضاف عليه اي حاجة، بيتباع هاتيه من الصيدلية برضو، ده مش غالي خالص. وهنحتاج مع بعض شابة، والشابة دي يفضل ان انت تجيبيها حجر وانت اللي تدقيها وتنعميها، او ان انت تضربيها في الخلاط. لما بتجيبيها حجر يكون افضل واحسن من ان انت بتجيبيها ان هي بودرة جاهزة. عاملين ب2 جنيه، يعني دول الكمية دي كده ب2 جنيه. وهنحتاج برضو اي نوع بودرة عندك. انا بحب البودرة دي بتدي ريحة حلوة قوي. نبدأ بقى مع بعض. اول حاجة هنعملها ايه؟ هناخد بقى البودرة اللي احنا عملناها بتاعة الشابة وهننخلها علشان خاطر نضمن ان مفيش اي تكتلات موجودة عندنا في الشابة. اول حاجة هنعملها هنجيب الشابة بتاعتنا وهنجيب طبق واسع ومصفى، وهنبتدي ان احنا هننزل شوية وهننخلها بالشكل ده علشان خاطر اضمن ان ما يكونش فيها اي تكتلات او اي حصو لسه كده ايه ما اتطحنش كويس جدا اهو زي ما انتوا شايفين كده. وهجيب حاجة كده واروح منزلة فيها اللي هو ما اتطحنش كويس علشان خاطر ابقى اطحنه تاني مرة تانية. انا عايزاها تكون ناعمة جدا. طبعا يعني انتوا عارفين ان الشابة من الحاجات اللي هي بتمنع رائحة العرق وجميلة جدا جدا في استخدامها ورخيصة في الثمن مش مكلفة. ادي الحصو اهو اللي انا بكلمكم عليه، الجزء اللي هو البودرة، وضمنت ان هو ناعم خالص اهو. وطلعت كمان الجزء اللي هو مش مطحون كويس هيتدق تاني او يتطحن في الخلاط، لكن انا مش هرميه. هنرجع بقى تاني نرجع تاني كده ايه البودرة مكانها. كمية كويسة جدا من البودرة بتاعة الشابة. طيب الخطوة اللي بعد كده هنعمل ايه بقى؟ الخطوة اللي بعد كده هنحتاج مبشرة، والمبشرة دي خصصيها لكل ما تيجي تعملي الوصفة دي يبقى تستخدمي فيها المبشرة دي، لان هي هتلقط ريحة من ريحة المسك، لان ريحة المسك دي بتكون قوية جدا. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ زي ما قلت لكم قبل كده ان المسك دوت بيتباع في الحسين. المكعب دوت بيتباع ب5 جنيه، لكن لو انت طبعا هتستخدميه هتجيبي مثلا كمية فممكن يديهولك ارخص من كده. وهنبتدي ناخد المبشرة بقى، لان انا عايزاها تكون متفتفتة خالص. يعني احنا هنبشر من الجزء اللي هو الخلفي دوت علشان خاطر انا عايزاها تنزل معايا بودرة. شايفين طالعه معايا ناعمه ازاي؟ انا عايزاها بالدرجه دي. واصلا يعني كمان المسك دوت تحس ان هو فيه
جزء كده من الزيوت. يعني بصي احنا لو عملنا كده ناعمه جدا، بصيت فيه يعني، وانا بس مجرد ان انا ببشرها ايدي ابتدت ان هي تنعم، علشان خاطر داخل تركيبه المسك نفسه جزء كبير من الزيوت الطبيعيه اللي بتدي نعومه وريحه حلوه جدا جدا للجسم. وبقت معايا خلاص بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. بصوا بصوا قد ايه طريه. دي بقى لما بتتحط يعني على الجسم بتبقى رهيبه جدا. هعمل ايه بقى؟ هنزل بالشبه على المسك اللي انا بشرته، هو طري جدا زي ما انتوا شايفين. وبعدين هبتدي ان انا ادلك. الخطوه اللي بعد كده هنعمل ايه؟ هنمسك البودره دي. البودره دي اصلا يا جماعه مخصصه للجسم، وما كانتش غاليه خالص وكانت رخيصه، كنت جايباها من مرسى مطروح. بصوا احنا هنحط ايه؟ هنحط منها معلقتين كبار بس، مجرد ان هي ايه، هتدي ريحتها فظيعه جدا جدا. مجرد ان انا فتحتها ريحتها حلوه جدا. الخطوه اللي بعد كده هستخدم فيها زيت جونسون. والزيت جونسون يا جماعه علشان خاطر دوت بيساعد الجلد يبقى ناعم جدا، وبيفتح كمان المناطق الحساسه. هحط منه قد ايه؟ هحط منه معلقتين كبار، وهبتدي ان انا هقلب. يعني بصوا ابتدت ان هي تبقى طريه ازاي، انا عايزاها تبقى كلها كده. وبعد ما عجنتها بالشكل ده بصوا بقت عامله ازاي. برضو بالنسبه لي هي لسه تعتبر كانها متكتله. هنعمل ايه بقى؟ هناخد من الفازلين الطبي دوت، هناخد منه معلقه واحده، وهناخدها طبعا الفازلين الطبي معروف فوائده. وبعدين هنبتدي ان احنا هنعجنها. بصوا بقى الملمس بتاعها بقى عامل ازاي، بقت حاجه جميله جدا. خلاص هجيب بقى العلبه اللي انا هستخدمها. بقى علبه زي ما انتوا شايفين اهو، والعلبه دي كانت بتاعه حمام كريم. هبتدي ان انا اعبي كل الخلطه اللي احنا عملناها دي. بس اهم حاجه العلبه تكون ناشفه من جوه، ما يكونش فيها ميه، ما يكونش فيها اي سوائل، علشان خاطر ما تبوظليش الخلطه بتاعتي. وهبتدي من جوه ان انا ادوس عليها كده بالمعلقه. عايزه اقول لكم ان ريحتها مفحفحه وريحتها تحفه تحفه بجد. وزي ما انتوا شايفين انا دلوقتي خلاص خلصت، عبيتها اهو في علبه. خدت معايا الوصفه والتركيبه اللي احنا ركبناها مع بعض، العلبه ديت والعلبه الصغيره دي. عايزه اقول لكم بس شويه حاجات كده قبل ما نبتدي ان احنا نستخدمها. عايزين نستخدم الوصفه بتاعنا يعني بعد ما نخلص استحمام هنبتدي ان احنا نتنشف كويس جدا جدا، وهنسيب المنطقه بتاعه الابط وهنخليها مبلوله مش هننشفها. وهنبتدي ان احنا هنروح عشان هتبقى المنطقه دي مبلوله، هنروح فردينها كده عليها. احنا هناخد جزء صغير وهنبتدي ان احنا نفرده كده على الجزء المبلول. خلاص ده بالنسبة تحت الإبط. طيب احنا ممكن كمان نستخدمها في اي مكان في الجسم عندنا، هتدينا ريحة كويسة جدا جدا. عايزة اقول لكم ان انتوا تستخدموا الوصفة دي في اي مكان في الجسم فيما عدا المناطق الحساسة. هتحسي بفرق حلو جدا في الريحة وفي شدة الجلد، وهتفضل طول الوقت ريحتك حلوة. لو عجبك الفيديو بتاع النهاردة ما تنسينيش في اللايك والشير والاشتراك بتاع القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.